څنګه بدل هي وجهه على هذا الخط خطأ فما بدل هذا الخط بدأ ياخذ وشوة في بعد ما كان صادق تجيبوا بالك هذا الخط ده هذا اللي شريطة مستقبل بعض أيضا منها حتى يصل تسوى أو ما كان ذلك الصوت غير زيادة كي وزيلة كي أو جو خط ياي زيادة